قبل ما نبدأ صلي على النبي وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة حلوين. الجزء بيبدأ مع جون وجاي اللي بيطلع لسان وجون وبيعرفوا انه يروح لأمريكا، وبيتصدم ان لسان هيروح لسول وده علشان أمه، وشايف ان أبوه مش هيقتنع بسهولة. فجون بتكون مستغربة علشان هما ازاي هيمشوا ويسيبوها كده عادي، وسام بيقرر يشرح ليها وبينزل مع جون، وبالفعل ده بيحصل وبتزعق فيه علشان ازاي خدوا القرار ده من غيرهم بما انهم عيلة، ولا لا دلوقتي عيلته الحقيقية علشان هما فعلا مش عيلته ومش هم شعور اي حد فيهم، وكل اللي همه ام واخته بس، وده بيأثر فيه بيقول في ان هو صح عشان يهتم بام واخته، وده مش غلط عشان هما خلاص كبروا ولازم تفهم ده، وبتمشي وبترفض حد يتكلم معاها خالص. وسام بيكون لسه حزين بس اللحظة دي كانت لازم تحصل في يوم، فبيروح يتكلم مع ووك اللي بيرفض انه يروح لسول ومش هيسيبه يمشي حتى لو جون هيمشي، فبيعرفوا انهم حاولت الانتحار مرتين وقت ما كان هناك، ورجعت زي الاول ومش مستعد انه يخسرها من تاني او يسيبها تموت، وبيقرر يخليه يشرب. فبيعدي اليوم وبيتجمعوا عشان الفطار بس جون بتمشي، ووك بيقرر يتكلم معاهم هما الاتنين وبيفطروا، فجون بيمشي معاه ويلوم على اللي حصل بس سان عاوز يركز على حياته وبيمشوا سوا، في حين ان جون بتكون ماشيه وهي حزينه كده، وكمان جاي بيكون في العمل ومركز في اللي بيحصل ده وبيحاول ما يفكرش في العمل، بس بيعرف المس انها تقول انهم راحوا عشان الجامعه رغم ان ده مش صح، ويروحوا لعيلتهم الحقيقيه ومشوا في النهايه على الرغم من كل حاجه هو عملها، بس هم مش عيلته الحقيقيه على الرغم ان جاي اتعلق بيهم كعيله. فجون بتكون بتحكي لدال بس بيكون الخبر اللي هيحصل لهم انتشر، وبتقول انهم في النهايه مش عيله واحده، وبتكون ماشيه وهي حزينه. فده بتروح لسان عشان يبقى معاه في جامعه سول ومش مهتميه بجون بما انه يروح لامريكا ومش هتبعد عنه، بس كالعاده سام بيقلل منها وبيرفضها، فجون بيروح ياخده عشان يروح لجون بما انها كانت بتهتم بيه وجات لسول مخصوص ليه وبتعصب عليه علشان ما كانش يعرف، وبيروح يجري عشان يلحقها، في حين ان دال بتكون بتفكر في انها تعطي طعام لجون بما انه هيسافر، بس فجأة بتكون تتأذى وهو بيجي وبيلحقها على طول وبيبصوا لبعض هما الاتنين، وهو بياخد منها الطعام ده اللي كانت هتديهوله اصلا، فبيروح عشان ياكلوا سوا وبيتكلم معاها على انها تعرف سام بمشاعرها الحقيقيه، وبيقول في انها جميله وذكيه كمان فلازم تاخد الخطوه دي، وشايف انها اختهم زي جون كده بما انها صاحبتها، وده بيزعلها جدا وعاوزه تلاقي شخص كويس ويخطف قلبها وهتنسى سام مع الوقت، وبيخليها حزينه اكتر، فبيروح يودعها وعاوزه تهتم بنفسها وبيمشي من قدامها وهي حزينه علشان ما عادتش هتشوفه من جديد بما انه يروح لامريكا، وبتبكي عليه خصوصا انها تفتكر كل حاجه وبتبكي اكتر. فسام بيكون بيدور على جون لغايه ما بيلاقيها قاعده وحيده وبيدخل ياكل من طعامها كمان، وهي بتفضل ساكته على غير عادتها وبتقول انها مش فاكره اي حاجه عن امها، وكانت بتسال زمان انها تعمل ايه من غيرها على الرغم ان ابوها كان بيهتم بيها بكل حاجه، وعوض غيابها ده وبعد كده دخلوا حياتهم، وكانت فرحانه بده عشان بقوا زي العيله وبيهتموا ببعض وكانت معاهم، وده خلاها تتعوض عن العيلة الحقيقية وبتبكي. فبيعرفها في انه لما يرجع هيعمل كل حاجة هي عايزاها وهيبقى معاها في حياتها وهيتصل بيها، وبيخليها تبكي اكتر، وانه لما يرجع مش هيسيبها من تاني، وبيبكوا هما الاتنين. فبيروحوا وهي بتكون ساكتة وحزينة لسه زي ما هي، بس بيوصلوا وجون بيروح ليها وبيديها الحاجات اللي بتحبها واللي صرف كل اللي عنده، وبتفكر في انه بيتفخر بابوه الغني بس بينكر، وبيروح وراها وبتاخد منه الحاجات اللي بيحبها وناوية تهتم بيها لغاية ما يرجع، وده اللي بيأكده علشان هم عيلته الحقيقية وبيفرحوا سوا. فجون بيقوم من النوم وبيلاقي في ان جاي بيجهز لهم الطعام كعادته، وبيروح يشرب معاه حاجة سخنة عشان يعرف ينام، وبيتكلم في ان الانتقال حاجة طبيعية. فجون بيعرفوا ان علمه حاجات كتير وانه السبب في تعلقه بالسله، وانه لما يتخرج يرجع من تاني ويهتم بيه وبجون، وده بيأثر في جاي جدا، وبيعرفوا انه يروح وينجح ويعمل كل اللي عايزه وبلاش يتعب نفسه، ولما يحس انه عمل انجاز ممكن يرجع من تاني، وبيبكي كتير وبيتفق معاه بالفعل. فبيعدي اليوم وسام بيروح يجهز كل حاجته علشان هيمشي وهيبص لكل مكان وبيودعه، وبيفتكر كل الحاجات اللي كان بيعملها مع جون ومع جون، وانهم كانوا هما التلاتة سوا في اي مكان بيروحوا فيه، وبيبكي كتير وبيروح يودعوه، وجون بتكون مش بترد عليه، وبيدي لجون مال كمان بما ان هما الاتنين متأثرين جدا وسط متابع من جون وهي بتبكي على الفراق اللي حصل ليهم، وجاي اللي بيودعهم برضه، فبيطلع بتروح عشان تاكل معاه احسن، فبيتكلم معاها على انها كانت لازم تودعهم بس بتفضل تاكل عشان تضيع الحزن اللي عندها ده، وبتفتكر ذكرياتها معاهم مع الطعام كمان وبتبكي،
علشان الوضع يحسسها انها مش هتشوفهم تاني وبتبكي كتير عليهم، وجاي بيهون عليها طبعا عشان هو متأثر زيها كده، وبيروح يشتغل في المصنع وبيشغل نفسه اكتر، والمس بتشوف ده وان بيسرح عليهم، في حين ان ووك بيكون حزين برضه، وكمان جون بتقعد لوحدها وهي مفتقداهم جدا، وسان وجون بيراسلوها وبيعبروا عن كل حاجه، فوك بيكون بقى بيسكر كتير، وصاحبه بيوديه المطعم عشان يفوق شويه، وبيقولوا ان الصح انهم يشوفوا حياتهم، وهيفترض انهم مش هيرجعوا ولازم يشوفوا حياتهم مع عائلتهم الحقيقية، وبيعرف ان سنة هيرجع، اما جون لسه ما يعرفوش حاجة، وده مش هيضايق في جاي عشان هو عاوز يكون مبسوط بغض النظر عن اللي هيحصل، وهو بيعرفه ان حتى لو جون راح مع ابوه فمش هيعرفوا زيه علشان هو يعتبر ابوه الحقيقي، وان مش كل الناس بتعرف تربي بشكل كويس، وبيفكروا في ان مش هم اول ناس يسافر اولادهم يعني وبيشربوا. فبنيجي العام 2014 مع عيد ميلاد جون وبيحتفلوا بيها وبتكون فرحانة جدا، وكمان سان وجون بيكلموها فيديو كول. فبنيجي العام 2016 مع حفل تخرجها وبيتبسطوا وبيراسلوها حتى في عيد ميلادها السنة دي وبيحتفلوا بها برضه، وجون بيراسلها برضه وبقى عندها 22 سنة، وجاي ووك بيحتفلوا معاها وبيرقصوا، وسان وجون بيبعتوا ليها وبيهنوها، بس بيكون كل واحد انشغل في حياته مع الوقت. فبنيجي العام 2023 مع جون وجاي بيكلمها عشان يعرف هتعمل ايه في عيد ميلادها الجاي، وبتكون بقى عندها عملها الخاص، ووك بيفضل يعترض على الطعام اللي مش بيحبه كعادته. فبنروح لدال اللي بتكون كبرت خلاص وبتكلم جون وبيتفقوا على المقابلة، وبتعرفها في ان في شخص غريب كان متابعها وبيفكروا عاوز يسرق، بس هي بتكون جابت المكونات ورايحة المخبز، في حين ان الشخص ده بيدخل بالفعل، وكمان سام بيكون راكب العربية وراجع من جديد، بس جون بتوصل والشخص ده بيروح يتخفى منها رغم انها حاسة ان في حاجة غريبة لغاية ما بتشوفه وبيفكر في الهروب منها، بس بتروح تمسكه، ولما بيضربها بتمسك فيه وبتروح لقسم الشرطة، وهو رافض يظهر لسه، وجاي بيجي وبيعرف وبيتخانق معاه، ومن هنا بيظهر ان الشخص ده هو جون اصلا، وبيصدموا كلهم، وجون بتنكر انهم مش عيلة وبيتصدموا. فسام بيوصل للمخبز وبيكون هيشتغل اخيرا، بس بيدخل بيشوف اللي حصل وبيقلق عليها، فجون بتقرر تعاقبه، بس سام بيوصل وبيستغربوا من بعض وبيتجننوا الشرطة التاني، وبتكون جون لسه متضايقة كتير منهم، وجون بيقول انه كان متابعهم ودخل الجيش وما عرفش يتخرج من الجامعة وساب السلة كمان، وبيلوموا عشان ما قالش حاجة وبيمشوا، وهي هتروح للمخبز لوحدها. فبتوصل وبتلاقي دال وبتعرفها في ان حبها الاول جون وصل، بس هي مش فاكراه خالص، وبتعرفها في انها ما بقتش فرحانه زي الاول علشان هما اتغيروا عن الاول بكتير. فجون بيشوف اوضته وبيفرح جدا انه رجع من تاني، وكمان سام بيكون فرحان. فجون بتوصل وبتكون مش عارفه تتصرف ازاي معاهم، بس بيروحوا يتجمعوا سوا على الطعام من تاني وبياكلوا سوا وبيطمنوا على بعض، وكمان بيشربوا كلهم سوا عشان ما عادوش صغيرين، وسام بيخفي جرحه ده وجون بتستغرب. فده اللي بقت محامية بترن عليها وبتكون عاوزة تشوف جون، وبتروح تشوفهم وبيعرفوهم في ان هو وجون رجعوا وهيفضلوا على طول، والكل بيستغرب اصلا، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ده حلوين علشان يوصل لكم الجزء الجاي. تابعونا، سلام.